بما اني بحب استخدم زيت الزيتون من مزارع الصفوة لانها من خير مزارع مطروح وسيوة، وده غير كمان ان هم عندهم منتجات كتير ودايما بيعملوا عروض خطيره، والفتره دي عندهم شحن مجاني وعروض مختلفه على زيت الزيتون من اول 2 لتر لغايه 6 لتر. هنعمل النهارده بطاطس ويدجتس المشويه في الفرن، واحلى حاجه ان مكوناتها موجوده في كل بيت وسهله وسريعه، وتنفع كمان للناس اللي بتعمل دايت وبتهتم بصحتها. اول حاجه جبت بطاطس وغسلتها كويس قوي كده بقشرها، وبعد كده قطعتها بالطريقه دي. نيجي بقى نعمل اهم خطوه وهي تتبيله البطاطس، وهي السر كله. هنحتاج في الوصفه ديت ربع كوبايه زيت زيتون، وكمان هنحط معلقه كبيره ملح ومعلقه كبيره بابريكا ومعلقه كبيره توم باودر ومعلقه كبيره زعتر ونص معلقه من الكزبره الناشفه، ونقلب بقى كل المكونات دي كويس جدا. وهجيب البطاطس احطها في صينيه وابتدي احط عليها الصوص الخطير اللي احنا عملناه عليها ونقلبها كويس جدا، وبعد كده ندخلها بقى الفرن على اعلى درجه حراره، وفي اقل من نص ساعه كانت استوت وطعمها كان خطير بجد. لازم تجربوها بنفسكم، واكتبوا لي بقى في الكومنتات بتحبوا تستخدموا زيت الزيتون في وصفات ايه كمان.